السلام عليكم. اليوم جينا نبدلو les plaquettes ديال سكودا الكا، concept جديد عندنا في la chaîne. غنوريكم كيفاش تبدلوهم à zéro. مثلا وحيتو بغيتو تقادوهم حدا داركم، مرحبا بكم. اول حاجة كتشوفوا بحال هاد بلاستيكا تتكون عندكم جهة الرويضه secours في ال coffre، هي باش تحلوا هاد les caches، هاد les plastiques cache ديال الجانطه. سهلة بهاد الطريقة هادي، تدخلها هكا وتتجبد هاد ال cache، يكون بحال هكا. صافي، تدوزوهم كاملين باش يمكن لكم تحلوا الرويض، طريقه سهلة. غنبداو اول حاجة تنطلعوا الطوموبيل بال cric شوية، تنخليو ال pneu في الارض باش يعاوننا يفرينا ال pneu باش الا جينا نحلو. انا غنستعمل هاد ال plus هذا حيت تيسهل عليك المأمورية احسن من الساروت اللي تيكون déjà عندكم تماك في ال secours. كدير بحال هكا، كتبدا ديسيريهم واحد بواحد. صافي، كتجي بحال هكا وتبدا من بعد كتزيد تطلع الطوموبيل واحد شوية، تزيد ال pneu على الارض. كتجي كتحطو بحال هكا، كتزيد شوية من ال sécurité على الطوموبيل. اجي هنايا كما تجي تتشوف معنا هنايا كاين عندنا هاد l'écrou هذا ديال 17، وعندنا هنايا تاع 13. تنشدو ساروت plat بحال هذا، صور ساروت plat بحال هذا، تنفرانيو به هاد ال boulon وكنديسيريو هذا اللي في اللور. كيديسيرا صافي تيولي ساهل بحال هكا. هذا باش نوريكم، ولكن قبل تتجيب tournevis plat من هنا من هاد الجهة هادي، وكتحاول تدفع البيستون، حيت علاش فاش يخواو les plaquettes ال piston كيبقى طالع شوية، كتحاول تدفعو au maximum ياك، باش علاش باش فاش تجي تركب les plaquettes اللي تيكونوا عامرين ما كتوحلش. ولكن بواحد l'outil حتى تتحل كلشي les plaquettes وداكشي، عاد تترجع البيستون بواحد l'outil. ولكن حنا ما عندناش، حنا نستعملوها ال tournevis plat. من بعد ما تديسيريو هاد les boulons من هنا، كتحيد هذا كتجيبو لهنا كتحطو باش يبقاو sécurisés، وتتحاول ما تعذبش ال flexible باش ما يتقطعش. صافي، كتجي les plaquettes ها فيهم الروينه شوية، كتدفعو بحال هكا، حاول تحيدو. بحال هكا. Les plaquettes système freinage، عندكم système freinage، les amortisseurs، كلشي هادو تيتعتبر ولا les pneus تيتعتبروا من الاساسيات السلامة في الطوموبيل. كتحاولوا ديروا احسن les marques اللي كاينين باش ما تطيحوش في la merde. حنا غنستعملوا هاد la marque LPR، كتحاولوا تجيبوها عند شي واحد موثوق منه اللي يعطي لكم des séries زعما originaux. كنحلوا les plaquettes بحال هكا. هادو تيجيونا بهاد les témoins. Les témoins في هاد الطوموبيل ما فيهاش، تيكونوا بحال مثلا في التيغوان. حنا تنحاولوا نحيدو هاد les témoins، ما تنستعملوهمش. صافي، عندكم باش تعرفوا شمن plaquette اللي تندار في الداخل وشكون ال plaquette اللي تندار برا. عندكم بحال هادي، هادي هي الجهة اللي تتحط على البيستون اللي تتكون في الداخل، وهادي تتكون على برا. وتتاكدوا عاوتاني من l'original ديالهم بهاد ال numéro de série اللي كاين اللي تيكون هنايا. عندكم هاد السلوكه هادو بحال des petits amortisseurs، ياك كتحاولوا تجيبوهم directement هنايا بهاد الطريقة هادي باش يركبوا. كتجيبهم هنايا، كتدفع ال plaquette، كتدخلو مزيان. صافي، هادي هي خدمتو. ونفس الطريقة عاوتاني من الداخل ركبوهم، ونرجع لكم كيفاش عاوتاني غتركبوا هذا. كنحاولوا فاش نبريسيوهم هكا مزيان وتنتاكدوا بانهم شادين بلاصتهم مزيان. كنجيبوا هذا هكا، تنكونوا رجعنا البيستون. هذا هو البيستون، هذا هو اللي كتدفعوا la pompe ديال الزيت باش كيدفع لينا les plaquettes باش يتشد لينا ال frein. كتدخلوا بحال هكا، فاش ترجعوا البيستون كيولي يدخل عادي. تجيب هاد les boulons جداد، كتحاول تدخل manuellement هذا، تحاول تقادو direct مع هذا. تتحاولوا عاد تفرانيو به داك ال boulon 17 اللي كاين لداخل، تتكملوا على هذا اللي هنايا. صافي، حتى تتزيروه مزيان، كتاكدوا، تتنيطوايو كلشي. نرجعوا لكم ان شاء الله في الروايد الاخرين ان شاء الله. نفس الحاجة عاوتاني تاعنا. كتحاولوا تفيريفيو la gorge ديال ال disque، هادو ناقصين مازال شوية، مازال ما وصلناش داك الحد ديال انهم خاصهم يتبدلوا، ولكن ناقصين شوية. تشوفوا واش كاينه la gorge هنايا. من الفوق هذه الا بغيتي تصور. حلينا الرويضه هنايا تاع اللور. الفرق ما بين ال plaquettes القدام وديال اللور غير في الحجم، هادو صغار، ونفس الطريقة كتعتمدي بحال ديال القدام بحال ديال اللور، نفس الطريقة ما عندها حتى شي اختلاف. كتحلوا les boulons هنايا، كتبدلوا les plaquettes باين. هذا باش ندير بحال نفس اللي قدام كندور على اللور فيه شوية تاع الاتساع، ولكن انا عمرت برمله. شوف بحال دابا مثلا هاد les plaquettes هادو مختلفين على ديال القدام، فيهم هاد ال ressort هذا اللي كيرجع les plaquettes. صافي هذا هو الاختلاف اللي كاين بيناتهم. وهاد la marque ما بين احسن les marques اللي كاينين في السوق، كيصوبوا حتى les disques les plaquettes ديال les supercars و زعما les disques les système freinage بصفة عامة، système freinage préparé وداكشي Brembo معروفة. طريقه التركيب ديالهم هادو ماشي بحال ديال القدام، ما فيهمش داك ال ressort اللي كيدخل، هادو تيدخلوها بهاد الطريقة هادي صافي، تيخرجوا ويدخلوا صافي، ترجع بيستون هادي. احنا سالينا بحال هكا تترون، ولكن انا بحال هاد الامور تنستمتع بهم، هاد الامور ديال la mécanique بحال هادشي. عندك la vidange، تبدال ديال les plaquettes، عندك بحال هاد الشيء تيبان لي انا ما تحتاجش تكون حريفي باش تقادو، ممكن تقادو حدا دارك وتستمتع به فاش يكون عندك الوقت خاوي، تتحيد تحارب به الملل. تعجبني بحال هادشي. شكرا لكم، نتمنى يكون الفيديو نال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش like و share و abonner، ونتمناو نديرو كونسيبتات جداد. نحاولوا مور ما نوصلوا ل 1000 abonnés ندير لكم des concepts جدادين، بحال مثلا des podcasts مع des mécaniciens يعطيوكم معلومات يفيدوكم بالخبرات ديالهم. عندي بزاف الافكار ممكن نديرهم ان شاء الله. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم فيديو. شكرا.